والشهرية علاش مازالوا ما صبوهاش؟ صبوها، ما قالت لي ما نجمش نعطيها لك على خاطر يلزم حتى نهار 17. من 200 نموت فيهم، نحيا فيهم، نخلص منهم الماء، نخلص منهم الضوء، ناكلهم، نصرف على بنتي، ما عادش نجم نعمل حتى شيء. كان عندي هاني طيبت نتاع راس العام، ما عنديش، هاني قاعدة على روحي، طيب اللي يكتب من الله هكا. تو شنو تعمل يا حاجة لهنا انت؟ والله يعني جيت قالوا لي المادة تسهلت وباش ناخذ طريف فلوس هكا من البوسطة، يا اخي قالوا لي لا ما فماش، هاني مش نروح، قعدت نرتاح ومروح هكا. وين تسكن انت؟ والله نسكن في حي المشترين. منوبة العقبة؟ هاي سيت العقبة، حي المشترين. تو ما تخدمش انت؟ لا واش باش نخدم، انا امرأة معوزة في حالها، عندي بنتي مريضة متخلفة. عندك بنية بركة؟ عندي هذه وعندي زوج ولاد بطالين قاعدين في الدار كبار هكا، يخرجوا على رواحهم وما يقعدوش في دارهم، يقعدوا يدوروا على رواحهم مشي. والشهرية علاش مازالوا ما صبوهاش تو؟ صبوها، ما قالت لي ما نجمش نعطيها لك على خاطر يلزم حتى نهار 17. هكا وأنا قعدت حتى صابرة باش نعمل. عندي ما عنديش، نصبر ربي. وكيفاش تعيش تو؟ كيفاش تاكل؟ كيفاش؟ منهم هما 200,000 اللي ناخذ فيهم، هذوك هما اللي ناكل منهم نشرب منهم. الماء مش خالص، الضوء مش خالص، الماء مش خالص، الضوء مش خالص، الماء يمكن نقول لك 700 600، ما عنديش باش نجيب، منين باش نجيب؟ كارية انت؟ لا لا مش كارية، نتاع الحاكم، البني نتاع الحاكم. دار الحاكم. الفلوس ما فماش، كان الفلوس 200، فما لا مدخول لا مشروع لا فما حتى شيء، هذوك من 200 نموت فيهم، نحيا فيهم، نخلص منهم الماء، نخلص منهم الضوء، ناكلهم، نصرف على بنتي، ما عادش نجم نعمل حتى شيء، وقفت. ظروفك صعيبة برشا. صعيبة ياسر ياسر ياسر، الضوء 2 ملايين ما خلصوش، وأنا قاعدة يا ربي كان ربي سبحانه. لشكون يسلفني، لشكون يعطيني؟ طلبتي له نقول لك ما عنديش، طلبتي له نقول لك ما عنديش، عندي ولاد، كانك زوج ولاد بطالين، واحد ساعات يجيب دينار، ساعات يجيب 2000، ساعات يجيب 5000، ساعات ما يجيب جملة واحدة يدور عليا، انا اش طيبتي اش عملتي، اش عندي نعمل؟ كان وجه ربي، كان عندي طيبت، ما عنديش هاني صابرة بنات. ساعات الجيران هكا يتفكروني يعطوني كثر خيرهم. كيفاش تعدي؟ والله يا بناتي نعدي في داري، شنو وين باش نعدي؟ في الشارع انا وبنتي مريضه. والطيب معناها طيب راس العام ولا كيفاش؟ كيفاش تعدي؟ طيب اللي كتب من الله، كان عندي هاني طيبت نتاع راس العام، ما عنديش، هاني قاعدة على روحي، طيب اللي يكتب من الله هكا. تو العيشة هذيا قداش عندك وانت تعيش فيها؟ عندي توا 3 سنين وانا في الحالة هذه، ملي مرضت كنت نخدم، كنت نعاون في روحي، كنت نخدم عند ناس جريبه في حي بن خلدون، هنا زاد في باب السوق نمشي نخدم، ما نخليش روحي مع المقاولين نخدم، خدمت في ديوان الحبوب، خدمت مع الناس برشا اللي خدمت معاه، وما حصلت حتى شيء، هاني حصلت كان التعب والشقاء، وهاني المرض نعاني فيه وكاو، ما عادش نجم نمشي بالكدا، ما عادش حتى حوايج كي نغسلهم يدايا تصبح توجع فيا، وانا ما عندكش ماكينة؟ ما عنديش، تغسل بيداي، وانا تعبه تعبه على الاخر، الجدار مكسر، الشباك مكسر، الحيوط مقصرة. كيفاش عامله في البرد؟ والله يعني كيما جاء، ساعات نبدا قرسانه، ساعات شنو نعمل؟ نبدا نرقد على روحي، يهزني النوم نرقد. والله كيما تشوفيني حوايجي هذوما، نحي كان البلوزة الفوقانيه ونرقد بحوايجي على ما نجلس. ديار غاديكا باردين والدنيا معمولة برد فيها ياسر. نتاع لوكي. راجلك وين؟ وين راجلي؟ كان راجلي حي نقعد هكا انا. راجلي ميت عنده سنين، وعندي ولاد معاقين متخلفين كلهم ماتوا، قعدت لي كان البنية هذيا، وعندي بنيه اخرى تسكن في ريانه هجيله، مسكينه تعاني في ملايتها، زاد عامله عمليات في السبيطار وهي تعاني فيها، ما نجمش نقول لها عاونيني، تخلص زاد هي في كرا ضو وماء. الحمد لله بنيتي، هذاك هو اللي عطانا ربي نحمدوه. لاباس يا حاجة ان شاء الله ربي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ها يقولوا لي بري للرئيس، نقول لهم ما نمشيش، بري لحنباع ما نمشيش، بري لك البلاصة ما نمشيش، ما نحبش نمشي. علاش باش نمشي؟ تو بالله الحاكم الكل يعرفني، حتى من الولاية تعرفني، الوزارة تعرفني، الناس الكل يعرفوني، مانيش متخبي عليهم. المرشدات كانوا يجيوني للدار يجيبوا لي ويعاونوني، الدنيا كزت، العباد ما عادش حالة فما الكل كيف بعضها كل ولاد. تقول هاو عنده ولا ما عندوش، كيف كيف ولات سيرة واحدة. أنت ليش كنت تشكي؟ نشكي لربي سبحانه، هو اللي يعاوننا ويعطينا من عنده بنيتي. ان شاء الله ربي معاك، وان شاء الله ربي يقويك، وان شاء الله عامك مبروك. عايش بنتي، كل عام حي بخير. عايش بنتي الغالية، عايش بنتي. عايش.